عمرك تسائلتي شنو هو اغلى لحم في العالم؟ هاد اللحم ماشي عادي وكيوصل اثمنه خيالي. كنهضروا هنا سيداتي سادتي على لحم الواغيو الياباني. هاد اللحم معروف عالميا بالجودة ديالو والطراوة ديالو واللذة ديالو، وكيذوب في الفم بحال الزبدة. السر وراء هاد اللحم ولا اللذة ديال هاد اللحم كتجي من الابقار اللي كيتخاد منه، حيث ان هاد الابقار كتحظى بعناية خاصة وكيقدموا لها اعلاف ذات جودة عالية. كيلو ديال هاد اللحم كيوصل اكثر من 500 دولار، وفي بعض المطاعم ستيك صغير كيتباع بثمن خيالي. نصيحة، لا بغيتي تاكل هاد اللحم بطريق يكون بنين وناضي، خاصك تاكل في الموطن الاصلي ديالو وهو اليابان. وكذلك الطروفه اللي غتعزل، خاصك تعزل بعض المناطق من البقرة من هذاك اللحم، حينتاج بعض المناطق كتكون اللذة ديالها كطيب اكثر حلاوة وكيذوب في الفم، ما كتلقاش هذوك بحال الخيوط كيبقاو لك في فمك. واش فهمتي ال plan؟ ما تنساش دير commentaire وتبارطاجي الفيديو مع الصحاب والحباب، الناس اللي كتعرف والناس اللي ما كتعرفش، ونتلاقاو في فيديو جاي.